خويا سعيد بخير. خويا يوسف. انت ديما كتقول انت معانا ياك؟ معاك. ها هي الفرصة باش تبين بانك انت معانا. عرفتي هذا الملف هذا الملف ديال carrière حامله، عرفتي شحال من مسؤول حتى واحد ما دار معنا شي حل، ونتمناو هذا الوزير هذا ديالك يدير لنا شي حل ان شاء الله، يكون ولا يدير لنا اعاده الايواء. هادشي اللي كنطلبوا. يكون خير ان شاء الله، يكون خير خويا رشيد. خويا يكون خير. الناس ما حنا اخويا سعيد. وانا كنت فميته ولينا في حوايج اخرين. السلام عليكم سي يوسف، كي داير؟ لاباس. الله يجازيك بخير. حنا ساكن في carrière شحال من عام، ما مستافد لا من السكن لا من الصحة، الخدمة خدمت معاهم 20 عام ما كاين لا ترسام لا حتى حاجة. حنا ساكنين في البني، دابا اش بغيتي من الاخر؟ وانا داير الطلبة والله يجازيك بخير، الله يرحم والديك. صافي تهنى تهنى، صافي كون هاني. خويا سعيد، انا ما مصوبينش ليا la carte، باغي نجمع فلوس باش نمشي للغربه، كلهم مصوبوا ليا la carte. السي سعيد la carte راه هي النمرة، الا مشيت تعطوك la carte خصهم يعطوك سكن. سير انا راه عارف هادشي غنهضروا معاهم. هذا مسكين باغي على la carte. سير بالوالده. سير كون هاني كون هاني. السلام عليكم سعيد. خويا الوالد ديالي جراو عليه من الخدمة وما عطاوش الحقوق ديالي. اجي خابتي، قلتي لي قبيلة انا كذاب. اسمح لي ما بقيتش كذاب. لا صافي عفا الله عما سلف. انا راه براسي انا ما تيقش فيك دابا، انا غادي معاك وما تيقش. يلا حط dossier. اسمح لي عافاك صوب لي يا سعيد. صافي صافي حتى شوف فين ولينا. صافي ما بقى حد، صافي dossier جمعناهم. يلا غادي عند الوزير. يلا.